بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. البنات اللي متبعيني تنسلم عليكم، وبغيت هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم في احسن الظروف والاحوال. وجيت نشارك معكم البنات هاد الشكيلات هادو، ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم. وكي ما هي البنات نفكركم في like، وفي اللي ما مشاركش في القناة يشارك، ونبداو على بركة الله الفيديو. نشارك معكم هاد الشكيلات اللي خدمنا وان شاء الله يعجبوكم. ونبداو البنات بهذا الموديل هذا، سبق لي وشاركته معكم وتبقى عندي في القناة، تبقى في ال blanc cassé، ان شاء الله تعجبكم. هذا اللوين هذا، شوفوا البنات هذا الخرشوفي كيفاش جا، واحد الخرشوفي داير بحال ال pistache، المهم ما بين ال pistache و ال pistache مفتوح، طرزناه ب le nœud وال quartier، جا معتبر البنات بالشبيكه. هانتوما شوفوا في الطرز المشبك والرباط، هانتوما شوفوا تبارك الله كيفاش جا، تواتى مع داك ال quartier، جا رائع تبارك الله ما شاء الله. هانتوما شوفوا التويق حتى هو، شوفوا الخديمه كيفاش دايرة، التوق تا هو من هنا من الظهر ديالو تا هو جا هاد ال V بحال هكذا. شوفوا البنات هاد ال V تا هو كيفاش جا، كيلبسوا بصحتها وراحتها مولاتها ان شاء الله. راه فيه حتى الجلاله البنات، هانتوما شوفوا تبارك الله الهمه والنخوه. هانتوما شوفوا الفتيحه حتى هما كيفاش جاو البنات، شوفوا تبارك الله الرشيمه كيفاش جات. وهانتوما ديما اللون باللون باش نعمروها البنات، باش يجي بحال وجهو بحال قفاه. واخا الكاويه الاتقان والخدمة بال cordon البنات، واخا بالكاويه راه الخدمة بال cordon، وتنحاولوا ما امكن باش تجي الخدمة متقونه، والشبيكه حتى هي تجي رقيقه، وداكشي يجي على حقه وطريقه البنات. هانتوما هادشي صايرة دايرة البنات في الجلاد، مفتيحات هانتوما مفتيحات صايرين دايرين. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، واللي بغى شي حاجة مرحبا. انا تنتواجد في مدينة مراكش وكنتعامل بالامانة مع جميع المدن البنات، صيفطوا لكم حتى لباب الدار. هانتوما كاين اللي تيكلفني بالثوب تنشري ليه الثوب، وكاين اللي تيصيفط لي الثوب. هانتوما البنات مرحبا. هذا المجيديل ديالو بطبيعة الحال، المجيديل ديالو تا هو مخدوم بال quartier، تا هو الهديبات بال quartier و le nœud. ندوزو للموديل الاخر ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم تا هو. هانتوما البنات الكويمه تاع المبره، المهم تاع الجلابه بالطريزه تاع المبره. هانتوما يا البنات المبره تاني رجعات للوجده البنات، تتنافس مع البرة الشرقية. هانتوما شتو البنات كيفاش جاو هاد اللوينات في هاد الذهبي، ومع الثوب ديال الكمخه من جوج فيه هاد الشيبي هذا حتى هو من جوج فيه، من جوج مع الثوب، داكشي علاش دخلناه جا معاه معتبر البنات. هانتوما شوفوا كي جا الذهبي، جا غزال بهاد اللوينات هادو. وبطبيعة الحال راه حيت اللون تاع هذا راه نفس اللون اللي كاين هنايا نيت، هي مع ملي تتحل هاد الغرزه ملي تنحلوها راه تعطي لون شوية غالق على تيولي ال dégradé ديالو، تيبقاش نفس اللون اللي تتحل هاد المبره هادي. هانتوما شوفوا هاد اللوينات جاو معتبرين، هادو راه كميمات راه باقا غادي يتخدموا خدمة المعلم. وهاد الخطيط هذا جا بحال الشكل ديال التعصاب. شوفوا البنات، شوفوا ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. شوفوا الرشيمه طلعت معتبره تبارك الله. بصحتك اختي سكينة، بصحتك وراحتك، تلبسي بالصحة والهنا ان شاء الله. ها انتم جاو فنيونين تا هما هاد الكميمات هادو، ان شاء الله يعجبوكم البنات. وندوزو للكرونه، هادي جلابه يا البنات حتى هي بالمشباك، خدمنا ليها الفتاحي هكذا بجوج. هانتوما البنات هادو راه الفتيحات والكمام، هانتوما الكمام تا هما الشبيكه تا هي اللون باللون والعماره اللون باللون البنات. هانتوما كيوجهو كيف ما كاين ديك البيوضيه هنا وداك السورجي بيض هنا مشوه الكمام ويجيو داكشي. هانتوما اللون باللون باش معمرين البنات، والخدمة محدقه وداكشي على حقو طريقو، الخدمة بال cordon رقيقه. ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. ها نتوما تبارك الله الكميمات، وخدمنا لها حتى القوب. هادو راه الفتيحات كي قلت لكم البنات، الفتيحات راه من هنا ومن هنا البنات. الفتيحات ها نتوما شوفوا الجلابه كيفاش غادي تجي بالفتيحات من هنا ومن هنا، داكشي تبارك الله ما شاء الله. والكمان وحتى القبة البنات، حتى القب تا هو دورنا ليه، حتى القب تا هو البنات جات فيه هاد السلته حتى هي غادية فيه. وهذه راه البلاصة كيف تنقول لكم البنات اللي تطرمى فوق الكتف، راه تنخدمها في الوجه الاخر هكذا باش ما تجيش في اللبسه يجي تيبان الكفة في الوجه. نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. هانتوما بصحة وراحة المولاتو. كميمات كيف العادة البنات، هانتوما شوفوا تبارك الله كيفاش بصحتها وراحتها، بالصحة والعافية. هادشي راه باقي باغي يتخيط ان شاء الله للعيد بصحتهم وراحتهم عليهم. وندوزو هاد المبره حتى هي في الكحل. شوفوا المبره في الكحل حتى هي كيفاش جات بالكرونه، نقول داك الكرونه اللي بحال الاحمر بوردو تقريبا. هذا الثوق هانتوما البنات، كاين اللي تيقول هذه البرة الشرقية، راهي غالطين البنات. هذا راه الطرز تاع المبره، طرز المبره هذا حيت تنشوف انا اغلبية مالين الثوب تيبيعوا هذا على اساس انه البرة الشرقية، وهذا راه الطرز ديال المبره البنات باش ما يغلطوكمش. البرة الشرقية بوحدها، وهذا راه الطرز المبره. هانتوما طرز المبره هذا البنات تيتخدم الماكينة ديال الطرز الرباطي باش نخدموه. هانتوما شوفوا البنات، ولكن خدمناه بديك الطريقة ديال البرة الشرقية لان تيكون محدق بلون اخر من الجناب باش يجي شوية تيشابه ليها، وجات هكا بهاد الطريقة هكذا زوينة بالصحة والراحة المولاتو. هذا راه كحل وبالكرونه. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم البنات. ما تنساوناش من like البنات، ما تنساوناش من like، الله يجازيكم ويفضل منكم. هذه جلابه ديال جوهره البنات، هذا القميص ديالها demi-soie، الثوب ديال demi-soie البنات. الثوق ديالو باقي ما كويتوش، باقا خدامه فيه تنكويه. غادي نشاركو معكم تا هو ما تخافوش. هانتوما الكميمة تاع القميص، شوفوا الرشيمه حتى هي رقيقه ومتيوله. شوفوا البنات هانتوما الخدمة كلها محدقه بال cordon، هاد الخدمة كلها راه دايرة بال cordon البنات، كلها جات دايرة بال cordon، الخدمة رقيقه وخدمنا عليها الفتيحات. هانتوما الفتاحي، هادو راه الفتاحي ديال الجلابه. هانتوما شوفوا كيفاش جاو تا هما اللون باللون البنات، ما احسن الكاويه تجي اللون باللون. هانتوما البنات تشبك على العموم كله تيبغي اللون باللون. هذه نصيحة للبنات اللي تيبغي، المهم من الاحسن اللون باللون، واللي بيدخل شوية ديال الصم يدخلوا شوية ديال الصقل البنات. هانتوما شوفوا هاد الكميمات تاع جوهره تا هما دايرة جلابه deux pièces، هذا هو القميص ديالها simple demi-soie. شوف هذا القميص ديالها التحتاني بغيت تجي deux pièces، الكم فوق الكم بحال هكا، تيكون واحد شوية خارج عليه واحد شوية هكذا باش ملي تيتلبس راه تيبان لابسه زعما جوج ديال الكميمات البنات مطروزين. وبطبيعة الحال الفتيحات تا هما صغيرين دايرين الفتيحات بجوجهم ديال الجلابه، وبالصحه والراحة لمولاتهم ان شاء الله. غادي نشارك معكم حتى القميص ديالها، غادي نكوي تا هو ونشاركو معكم البنات، وتبعوا الفيديو وما تنساوناش من like. وهذا القميص البنات اللي بغيت تلبس تحت الجلابه، شوفوا كيفاش تا هو غادي يجي ان شاء الله. شوفوا التويق كيفاش طلع. هانتوما البنات خدمنا ليه الثوق بحال هذا الشكل هذا، شوفوا كيفاش جا تبارك الله ما شاء الله. الخدمة محدقه على حقها وطريقها بال cordon البنات، اللون باللون كي شفتوا بحال جلابتو بحالو اللون باللون. وهاد اللون البنات هاد العام راه كاين la mode، هاد الكرونه كاين في la mode البنات، خدمناه يعني خدمنا هاد الكرونه بزاف هاد العام. ونتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. شوفوا كيفاش بغا يجي الجليليبه هكا ملي يتحل داك التويق ديالها بيبان داك التشباك، والكميمات تا هما من تحت تاع الجلابه بيبانو مخدومين بجوج، الجلابه والقميص ديالها. الفتيحات درنا لهم هاد التشنيف هذا. نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم البنات. شوفوا كيفاش جاو، ان شاء الله يعجبكم. هذا الكمام ديال الجلابه غادي نوريهم لكم تما كيفاش جاو. غادي نحطهم مع الكمام ديال القميص. شوفوا كيفاش جاو الجلابه جوهره اللي غادي تلبس وتفينا وتقاد، غادي تطلع 5 5. هانتوما بغيت نصور لكم في المكان البنات. هانتوما كيفاش جا، هانتوما شوفوا كيفاش، ان شاء الله يعجبكم البنات. هانتوما شوفوا جا معتبر هاد اللوين هذا بالخريشي فيه pistache مفتوح، قول السقلي صاري كاختي، قلت لكم الصاري كاختي داك ما بين الابيض والصفر مفتوح، الصم مفتوح داك الكاختي. هانتوما شوفوا تبارك الله كيفاش جا، بصحتها وراحتها مولاتو. وجليلات حتى هما البنات، هانتوما الفتيحات، هانتوما البنات الساحي جا معتبره البنات. بصحتك وراحتك اختي، هانتي تلبسيها بالصحة والهنا ان شاء الله، تلبسيها بالصحة والراحة. الفتيحات هما جاو رائعين البنات، نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم.